الأمير لماكيافيلي. السياسة كما هي، لا كما يفترض أن تكون. مرحبا بكم في كتاب في 10 دقائق، حيث نختصر لكم جوهر الكتب التي غيرت العالم بلغة فصيحة وأسلوب لا يمل. اليوم نأخذكم إلى واحد من أخطر الكتب السياسية في التاريخ، كتاب لم يكتب ليمتدح بل ليثير الجدل، لم يكتب ليتحدث عن الأخلاق بل عن السلطة. الأمير لنيكولا ميكيافيلي، الرجل الذي حول السياسة إلى علم بارد صارم لا يرحم. من هو ميكيافيلي؟ كان ميكيافيلي موظفاً دبلوماسياً في فلورنسا، شهد انهيار الجمهوريات وصعود الأمراء، ورأى بعينه كيف تصنع الدول وكيف تنهار. وحينما نفي عن الحياة السياسية، كتب هذا الكتاب ليس للفلاسفة بل لحاكم واقعي يبحث عن البقاء بأي ثمن. ماذا يقول هذا الكتاب؟ الأمير ليس دليلاً على الفضيلة بل على البقاء. إنه كتاب في كيفية الإمساك بالسلطة والحفاظ عليها دون أن تنخدع بالأخلاق. يقول ميكيافيلي: من الأفضل أن يخاف الأمير على أن يحب، إن لم يكن قادراً على الجمع بين الأمرين. ويضيف: على الحاكم أن يعرف كيف يكون أسداً ليرهب الذئاب، وثعلباً ليتجنب الفخاخ. إنه لا يدعو للشر لكنه لا يجمله، هو فقط يصف الواقع كما هو. محاور الكتاب الرئيسية: الغاية تبرر الوسيلة. لم يقلها حرفياً لكنها روح الكتاب. إن كذبت لتحافظ على استقرار البلاد فقد فعلت خيراً. الفضيلة السياسية والفضيلة الأخلاقية. لا تطلب من الحاكم أن يكون قديساً. أحياناً الكذب والغدر والعنف أدوات سياسية لا مفر منها. أنواع الحكم: حكم وراثي أسهل للحفاظ عليه، حكم مكتسب بالقوة يحتاج إلى شراسة في البداية ثم بعده الحكمة، حكم ديني يحكمه شيء خارج عن منطق السياسة. كيف يتصرف الأمير؟ لا ينبغي أن يكره لكن يجب أن يخاف. عليه أن يبدو فاضلاً لا أن يكون فاضلاً. يجب أن يتحرك بسرعة ويضرب قبل أن يضرب. لماذا كان الأمير كتاباً خطيراً؟ لأنه حطم أوهام الفلاسفة، فصل بين السياسة والدين، بين الأخلاق والحكم، واعتبر أن الحاكم الناجح ليس من يرضي الناس بل من يسيطر عليهم. لذلك ظل ماكيافيلي قرونا يتهم بالشر، حتى صارت الميكيافيلية مرادفا للخبث السياسي، مع أنه لم يدع إلى الشر بل شرح الواقع ببرود الطبيب. تأثير الكتاب: ألهم نابليون وستالين وهتلر وبسمارك، وقرأه ملوك ورؤساء في الخفاء. لكن الأهم أنه علمنا شيئاً أساسياً: أن السياسة لا تدار بالأمنيات بل بالحسابات. إلى هنا نصل إلى ختام هذه الحلقة من كتاب في 10 دقائق. إن راق لكم هذا المحتوى فشاركونا آراءكم واشتركوا لتصلكم الحلقات القادمة. نلقاكم في كتاب جديد ورؤية جديدة.